مغربي عمرو ما شاف بحال هاد الاشهار في التلفازه. كلشي كيعرف السكن الاقتصادي في المغرب، ولكن واش كنعرفوا السياسه اللي خلاته يظهر؟ شنو كانوا الاهداف ديالها؟ وفوق من كلشي شنو العواقب ديال هاد النوع ديال البني؟ باش نجاوبوا على هاد الاسئله كاملين كنقترح عليكم هاد التسلسل ديال الافكار. غادي نشرح لكم اولا المراحل الكبار اللي دازت منها السياسه ديال السكن في المغرب، ومن بعد غادي نفهموا علاش السكن اصلا غالي، وموراها غادي نشوفوا كيفاش السكن الاقتصادي رخيص، كيفاش كيتمول، وشنو كينتج على هاد الطريقه ديال البني. ايوا بقاو معايا حتى الاخر باش تفهموا هاد الموضوع، وخليو لي الراي ديالكم في التعاليق. المغرب في السبعينات والثمانينات كان عنده نقص كبير في السكن، الهجره القرويه غادو كتزاد، ودور الصفيح كيظهروا في كاع المدن. الدوله ديك الساعه كانت كتعتمد على لي لوتيسمون اللي كتجهز وكتبيع منهم اراضي يبنيو فيهم الناس. كنت دويت لكم على السكن في الاحياء الشعبيه اللي عطات هذه السياسه في هذا الفيديو الا بغيتوا تعرفوا عليها اكثر. كانت الدوله كتستعمل هاد لي لوتيسمون باش تسكن في نفس الوقت الناس اللي عندهم الفلوس والناس اللي ساكنين في السكن غير اللائق اولا الكريان. اللي عنده الفلوس كيشري، والثمن اللي كيخلص كيمكنهم ينقصوا به على اللي ما عندوش. ولكن هاد المعادله ما كتصدق غير الا كانت الارض اللي دا فيها المشروع ديال الدوله وما كان خاصها تخلص والو عليها اولا غير شي حاجه قليله. بشويه بشويه ومع قله الاراضي في المدن والعجز في السكن اللي غادي وكيتزاد، الدوله كان خاصها تجدد السياسه ديالها. داكشي علاش ما بين 1992 و 1997 الدوله اتجهات كثر للسكن الجماعي عمودي. هادشي باش في التسعينات بداو كيظهروا مجموعه ديال المشاريع اللي كتبني شقق. وبالضبط في 1995 الدوله دارت مشروع ديال 200 الف سكن اللي كان الهدف ديالو يوفر السكن الاقتصادي للناس اللي ما كيربحوش اكثر من 3600 درهم في الشهر. كل برطمه كان خاصها تباع 200 الف درهم. هذا كيشكل البدايه الغير رسميه ديال السكن الاقتصادي اللي كنعرفوه كاملين، واللي غادي يتذكر لاول مره كسكن اقتصادي في قانون الماليه ديال 1999 2000. في هاد السنين كامله كانوا بزاف ديال الشركات عموميه كتبني هاد السكن في البرامج اللي دوينا عليها لحد الان. ولكن في 2004 تجمعات كاع المؤسسات ديال الدوله اللي كانوا تابعين للوزاره ديال السكن بحال لي زيغاك، لاجونس ناسيونال دو لوت كونتر لابيتا لاني، والتشارك في مؤسسه وحده اللي هي العمران، اللي غيولي اكبر فاعل عمومي مغربي في السكن. وفي نفس الوقت كانوا بزاف ديال البرامج اللي تلونساو باهداف مختلفين وسهل يتلفونا، حيت في اغلب الاحيان النوع ديال البني اللي كيدار فيهم كيتشابه بزاف. ايوا تبعوا معايا مزيان باش ما توضروش. اول واحد غندويو عليه هو مدن بدون دور صفيح اولا فيل سون بيدونفيل اللي دار في 2004، واللي الهدف ديالو كان انه يحيد الكريانات. كانوا جوج ديال الحلول، اما كيعطيوك ارض وانت كتبنيها، في اغلبيه الاحيان الناس اللي عندها الارض كتلقى شي مقاول وكتشارك معاه، اولا كيعطوك برطمه اقتصاديه في شي مشروع مصوبينه باش يعاودوا يسكنوا الناس. الثاني هو مشروع ديال المدن الجديده لي فيل نوفيل اللي تلونسا حتى هو في 2004، واللي داو فيه مدن بحال تمسنا، تمنصورت، الخيايطه، الشرافات. والهدف ديال هذا البرنامج هو البني ديال بزاف ديال الديور ويعطيو دفعه اكبر للانتاج ديال الدور بتوفير اراضي كثيره والمساعده في خلق مدن بطريقه سريعه. وهذا البرنامج يستاهل شي فيديو، خليو لي تعاليق الا بغيتوني ندوي عليه بتفاصيل. والثالث هما البرامج ديال السكن الاقتصادي اللي كانوا في الصراحه فيهم جوج ديال الانواع. اللي معروف بزاف هو اللي دار في 2010 السكن ديال 25 مليون، حيت هو اللي نيت تبنى منه بزاف. كان من الشروط ديالو ان الشقق اللي كيتصاوبوا يكونوا ما بين 50 حتى ل 80 متر مربع، والثمن ما يفوتش 25 مليون اور تاكس. ما كان فيه حتى شي شرط باش تاخذ دار من غير انك ما تكونش مالك دار وتكون تقدر تخلص الكريدي. والبرنامج الثاني هو السكن ديال 14 مليون اولا لوجمون ا فابل فالور ايموبيليير توتال اللي دار في 2008. وهذا صنف اخر ديال الشقق اللي دار للناس اللي عندهم مدخول ضعيف بزاف.
دابا هاد المشاريع والبرامج كامله دارت وعطيتكم الاهداف ديالها، ولكن قبل ما نشرح لكم شنو العواقب ديالها والراي ديالي الشخصي عليهم، بغيت نجاوب على واحد السؤال مهم. علاش السكن غالي في المدن؟ فاش كنبنيو شي حاجه كاينين بزاف ديال الحوايج كياخذوا لنا الفلوس. اهم حاجه هي الارض، وثاني حاجه هي البني بحد ذاته، من السلعه للمهندس ولي زوتوريزاسيون. وهاد المعادله راني مبسطها، ولكن نفترضوا ان كاينين غير هاد جوج الحوايج. المشكل الكبير اللي كيوقع هي المزايده على الارض، او لا سبيكولاسيون فونسيير بالفرنسي. في المغرب مازال عندنا صعوبات باش نسيطروا على هاد المشكل، ومن شحال هادي الناس ما كيشريوش باش يبنيو، بزاف د المرات كيشريو غير باش يعاودوا يبيعوا الارض فاش القيمه ديالها كتطلع، وبعض المرات كيبقاو يتسناوها انها تطلع واخا يبلوكيو النمو ديال المدينه على قدها. هادشي كان واقع ديجا في الخمسينات، وفي ديك الوقت المدن المغربيه وبالضبط كازا كانت اول حاجه كتحركها وكتغيرها هي المزايده على الارض، كما كيقول لنا ايكوشار. هاد الاراضي الخاويه هما نتيجه المضاربه على الاراضي، والثمن ديالهم طلع لدرجه ان الناس اللي ما عندهاش باش تشري اضطرت انها تمشي تبني بعيد. فكروا في الكلفه على الاقتصاد ديال المدينه، من الطريق كالطوال، الثمن ديال القوادس والصعوبه ديال النقل العمومي اللي كيصعاب بزاف في البلايص اللي ما مطوراش بزاف، اذا ما غيتستعملوش واخا نديروهم. فكروا في الناس اللي كيخدموا واللي كيضيعوا وقتهم في النقل، اللي كيمشيو لهم كاع الفلوس اللي جمعوا في الترونسبور، الدراري الصغار اللي كيضربوا كيلومترات باش يمشيو لمدارسهم. واش هاد الاقتصاديين ديال الزمن اللي فات مازال كيظنوا باللي تضارب على الاراضي يقدر يطور بلاد؟ حتى شي مدينه في العالم اليوم ما كدير السياسه ديالها بلا ما تكون عندها رؤيه على الاراضي والاملاك العقاريه. هذه الرؤيه كتسمى اون استراتيجي فونسيير، يعني اختيارات استراتيجيه ديال كيفاش غتعامل مع الاراضي. كتكون قاني على البلايص اللي كيبانوا لها مهمين وكتشريهم وكتحكم فيهم اول فرصه كتبان لها. وكل بلاد عندها مؤسسات كتحرص على هذه القضيه، وقوانين اللي كيمكنوهم يشريو الاراضي اللي كيبانوا لهم مزيانين. فرنسا عندها ليتابليسمون بوبليك فونسيي، اسبانيا عندها سي بي اس، والمانيا عندها هادو. شوفوا راكم عزاز، ولكن راه ما غاديش نحاول نقرا لكم هاد اللعيبه هادي. في المغرب العمران كيدير هاد المهمه بطريقه هامشيه، وكيتكلف في الاكثريه بالاراضي ديال الدوله، يعني الاراضي اللي ديجا في الملك ديال الدوله. يعني ما بانش ليا شي مؤسسه اليوم كتقوم بهذا الدور، والا كنت غلط تشاركوا معنا هاد المعلومه في التعاليق. الثمن ديال البني كما قلت في الاول كيجي هو الثاني. طبيعه الحال كل ما كنبنيو بجوده عاليه كل ما كتزاد الثمن ديال البني. وفاش كندويو على الجوده ما كندويش غير على فينيسيون زوينه. المشكل ما بسيطش بحال هكا. مثلا الا عندكم بارطمه فيها شراجم كبار راه عندهم ثمن، وإلا عندكم العلو راه عنده ثمن، وإلا البيوت كبار راه عندهم ثمن، وإلا كانت البرطمه كتشوف في جوج ديال الجويه يعني ترافيرسونط راه حتى هذه عندها ثمن. هادشي كيزيد الجوده ديال الشقه ولا الدار. وبطبيعه الحال الجوده ديال المواد باش كنبنيو عندها دور كبير، وراه دويت عليها في هذا الفيديو. ولكن كان خصني ندوي على هذا الموضوع حيت بزاف ديال الناس مازال في المغرب كيقولوا بلي برطمه زوينه هي برطمه مفينيه مزيان. برطمه الا كانت ما مفصلاش مزيان واخا تكون كلها رخام كتبقى ما مريحاش. في نفس الوقت اللي كيخلي ان الديور ما كافيينش ماشي هو غير ان الانتاج ديالهم ضعيف، ولكن هو ايضا ان الطريقه والغايه علاش كننتجوهم هو اساسا للاستثمار. الا شفتوا اليوم طوندونس في العقار غيبان لكم باللي بزاف ديال المشاريع جداد كتبيع مساحات صغار، حيت الهدف ديال انك تشريها كاستثمار باش تكريها. هاد العلاقه ما بين العقار والاستثمار طبيعه الحال معروفه في اي نظام راسمالي. فاش كيكون الاقتصاد غادي مزيان الناس كيستثمروا في شي حاجه اللي القيمه ديالها ما كطيحش دغيا بحال العقار. المشكل هنا هو ان جزء من داكشي اللي كننتجو اصلا ما عندوش علاقه بالحاجيات ديالنا. المشكل اللي كنخلقوا اذن هو ان كيكونوا ديور موجودين ولكن مسدودين، حيت غير استثمار ما مشرييش كاع باش يتستعملوا بعض المرات. وحيت الاراضي قلال كطرى ندره ما بين داكشي اللي خاصنا نبنيو باش نسكنوا العائلات والناس اللي باغيين يبنيو باش يستثمروا. كيطلع الثمن ديال الارض
وكتصعب المعادله. هذا هو النظام باش غادي العالم في الصراحه، ماشي غير المغرب. هو اننا كننتجو قيمه عقاريه ماشي سكن. لاحظوا ان هاد البراطم الاقتصاديه اللي عندنا في المغرب ما كنسميوهمش دار الاحلام ديالك اولا برطمه 3 ديال البيوت، كنسميوهم برطمه ديال 25 مليون. القيمه العقاريه ديالها هي الوصف الاول ديالها. غتقولوا لي ايوا الى الارض غاليه، كيفاش الدوله كتخرج هذه المعادله؟ الدوله خلقت الادوات اللي يمكنوا انها تبني بالجمله. في 2004 كما قلت لكم تخلقات العمران اللي ولا اول مجهز مغربي. بطبيعه الحال كانوا حتى مقاولات كبار، يعني دي بروموتور ايموبيلي اللي كانت عندها الامكانيه باش تبني بزاف، والدوله اختارت انها تشجع العاملين ديال هذا القطاع بواحد العدد ديال المحفزات. اولا بتوفير اراضي رخاص اولا ديال الدوله، بعض المرات باثمنه رخاص وبعض المرات بالمجان باش يديروا هاد المشاريع. داكشي علاش هاد المشاريع بزاف ديال المرات كيكونوا في بلايص مفزعين، حيت كيداروا على حساب فين الدوله عندها الارض اولا فين كتكون رخيصه. ثانيا الاتفاقيه مع المنعشين العقاريين، كانوا اعفاءات من الضرائب للمقاولين بحال الضريبه على الدخل، الضريبه على الشركات، تحفيظ، ولكن ما كانوا كيعطيو هاد الاعفاءات حتى كيدير المقاول اولا الشركه واحد اتفاق مع الدوله فين كيأكد انه غيحترم واحد العدد ديال الشروط، بحال انه يبني بكميه كبيره. في الاول كانت 5000 برطمه في 5 سنين، وبقات غادا وكتهبط حتى ولات 500 في 2010. يجيب بيرو ديال كونترول تكنيك، يحترم الكايت شارج، يدير الشبيك للشراجم، يزرع الشجره لكل برطمه بناها، ويراقب داك الشجر لمده عام، ويراقب البنايات كاملين لمده 3 سنين. من فوق هادشي كامل كانت واحد الضريبه كتخلص على السيما اللي كتسمى بلا تاكس سبيسيال سور لو سيمون، اللي كتمشي مباشره لصندوق التضامن للسكن اللي دار في 2002 باش يمول المشاريع ديال السكن الاقتصادي والمشاريع اللي الهدف ديالها يتحيد السكن الغير لائق. في 2004 الدوله دوزات هاد الضريبه من 5 سنتيم في الكيلو ل 10 سنتيم في الكيلو. هنا تزاد الغلاف المالي ديال هاد الصندوق وفات المليار درهم، ومن بعد دازت ل 15 سنتيم في الكيلو في 2012. هاد الضريبه كتوصل ل 150 درهم في الطن. وفي 2021 المغرب استهلك 13.9 مليون طن ديال السيمه، يعني دخلت هاد الضريبه تقريبا 2 المليار ديال الدرهم باش تمول هاد النوع ديال البني. ولكن هاد الصندوق ما بقاش كيتستعمل غير للسكن الاقتصادي، وتزاد عليه الضغط، شيء اللي زاد عطل المشاريع ديال السكن الاقتصادي. دابا شفنا كاع البرامج والسياسات اللي مكنات هاد البني انه يظهر وانه يتمول. دابا غادي نشوفوا من ناحيه الهندسه، واخا صعيب نسميوها هندسه ولكن هذا موضوع اخر. كلشي في هذا النوع ديال البني محددو الاقتصاد، كلشي مدروس باش نوصلوا الثمن ديال البيع برطمه ل 25 مليون او 14 مليون. الهدف هنا هو البني بالجمله، براطم فيها الحد في القد ما بين 50 حتى ل 80 متر مربع، الدروج اللي كيكونوا واحد من اغلى واهم الاختيارات في السكن الجماعي. هنا اختارينا اننا نديروا دروج لكل 4 5 حتى ل 6 ديال البراطم. وراه برطمه عندك فيها غير جار واحد في ليطاج، ماشي هي وحده عندك فيها 4 ولا 5. الشراجم عندهم نفس الحجم بنفس الريدوات ديال الالومنيوم، اللي هي ماده مستورده. كما اختارينا نبنيو هذا البني بالسيما والبيطون ارمي. بيطون ارمي اللي الحديد ديالو مستورد، والسيما خاصها شي فيديو بوحدها باش نقدروا نتعمقوا في المشاكل اللي كتخلق. هذا البني كيخلق واحد الفضاء وسط منه اللي في اغلب الاحيان كيولي باركينغ بلا مساحه خضراء، ولا كيكونوا قلال بزاف، وبعض المرات كيكونوا ديور في السفلي اللي كتعطي مباشره على هذا الباركينغ. كما قلت لكم قبيله اغلب هاد الاحياء مبنيه في بلايص اللي الارض فيهم رخيصه، يعني كيكونوا بعاد من سونتر فيل، بعاد من فرص الشغل، وبعاد من ابسط المرافق العموميه بحال السبيطارات اولا الكليات. ومني كنزيدوا على هذا الشيء مدينه اللي ما تقدر تنقل فيها الا بالطوموبيل، واللي ما فيهاش نقل عمومي سريع رخيص وتقدر تعول عليه، كتكون خلقتي احياء معزوله ومهمشه، واللي كيولي اللي ساكن فيهم كيدخل غير ينعس، حيت اصلا ما فيهم ما يدار. كيتسموا هاد الاحياء دي سيتي دورتوار. اذا الا كنا بصح حيدنا سكن لائق، فراه في نفس الوقت حيدنا السكان ديال الكريان
من واحد البيئه اجتماعيه اللي كانت اكثر حضاره. مثلا فاش كيكون كاريان وسط كازا، ما كيكونش عند داك السيد ولا السيده اللي ساكنين نفس العلاقه مع المدينه، بحال الا ساكن في شي بلاصه مفزع وما عندهمش نفس الفرص. كنكونوا هنا في نفس الوقت وفرنا سكن لائق، وفي نفس الوقت نفينا السكان الاكثر فقر خارج من المدن باش نوفروا اراضي وسط المدينه، باش نكملوا في السيستم اللي دويت عليه قبيله ديال خلق قيمه عقاريه. في نفس الوقت فاش كنفكروا هكا كنزيدوا الوتيره ديال استهلاك الاراضي الفلاحيه اللي دايره بالمدن ديالنا. مثلا في كازا بزاف ديال المناطق اللي كانت مازال فلاحيه هذه 20 ولا 30 عام كتدخل بسرعه في المجال الحضاري. في بلاد اللي فيها الارض فلاحيه قليله بزاف، هذا الاختيار يقدر نتسائلوا على واش هو احسن اختيار. ونزيدكم الا المدينه بقات غاده وكتكبر، كاين واحد اللعيبه كنقولوا لها بالانجليزيه urban sprawl اللي عندها واحد الثمن كبير كما كان كيقول لنا ايكوشا قبيله. من الاهداف ديال هذه البرامج كان هو خلق فرص شغل وتحريك الاقتصاد، وبصح كان عنده تاثير على الاقتصاد. ولكن السؤال اللي خصنا نطرحه ماشي هو واش كان عنده تاثير ولا لا، ولكن لصالح شكون كان هذا التاثير، وواش الاثر ديالو كان ايجابي على المدى الطويل. حيت الا قلتي لي خلقت يد عامله محترفه في مجال البني وكونت الاف ديال الحريفيه اللي غيتدمجوا في الاقتصاد وغيديروا شي حوايج واعرين مورا ما يتسالى البني ديال هذا السكن، او لا خلقت واحد الصناعه ديال المواد البني جديده، ماشي بحال الا قلتي لي خلصت الاف ديال البنايه واحد الوقت معين باش يبنيو لي هذا الشيء بالزبه وتسميها فرص شغل. الا كنبنيو بالزبه وبزاف بواحد الثمن رخيص، احياء اللي ما غيدوموش، واش كنتسماو حلينا المشكل ديال السكن. اليوم دغيا غادي خصنا نرممو، غير خصنا نعاودوا تصميم وتجديد ديال الاحياء على قدها اللي ما عندهاش حتى 20 عام. حيت هاد الاحياء اللي صوبنا ماشي سكن ولكن جيتوز. بنينا بالجمله، ولكن واش هاد البني غيصبر في المده؟ شحال كاع يقدر يدوم؟ 10 سنين؟ حيت الا من هنا 5 سنين حتى ل 10 سنين بداو كيوليو البنايات في حاله كارثيه، راه غادي نكونوا طحنا في نفس المشكل اللي دارته اوروبا مورا الحرب العالميه الثانيه واللي مازال كتخلص فيه لحد الان. كون كنا باغيين نبنيو بالجمله، على الاقل كنا نقدروا نفكروها من ا حتى لزد. المواد اللي غنستعملوا باش نبنيو يكونوا بجوده عاليه ونصاوبوهم في المغرب بمواد اللي موجوده عندنا في البلاد. غادي نكونوا في نفس الوقت صوبنا بني بجوده عاليه وخلقنا واحد الصناعه جديده. وإلا مشينا بهذه الفكره كاع حتى الاخر، كنا نقدروا نقولوا بلي هذا البني نبريفابريكيوه، يعني نصاوبوا اجزاء منه في لوزين والشونتيي كيولي غير كتركب فيه الاجزاء. هكا غادي نتهناو من واحد العدد كبير ديال الاغلاط في البني، ونقدروا نبريفابريكيو بواحد الطريقه كتلائم مع كل جهه في المغرب. نبريفابريكيو بالطوب في البلايص اللي موجوده فيه، كما كيديروا اليوم في شي مشاريع في اسبانيا. واحد تصحيح خفيف ظريف هنا، راه كنقول طوب ولكن بصراحه كندوي على جوج ديال التقنيات ديال البني، اللوح ولا البيزي اللي كيبريفابريكيوه بزاف في سويسرا، والبي تي سي اللي مستعمل في هذا المشروع في اسبانيا اللي دويت عليه. طوب هي تقنيه ديال البني مختلفه، ما يمكنش تبريفابريكا وغير غلط هنايا بالحجر كما كان دار المهندس الفرنسي فيرنون بويون فاش بنا في الجزائر وفي مارسي. وخاصنا نستعملوا المواد اللي موجوده عندنا في البلاد باش ما نفرطوش اولا في الخصوصيات المعماريه ديالنا كما درنا دابا، وباش القيمه المضافه ديال داك البني يستافد منها المغرب والمغاربه. وإلا السكن اللي معروف اليوم هو السكن ديال 25 مليون، راه حيت هو اللي تصاوب منه بزاف. هادشي اللي كيقول هاد التقرير ديال محكمه الحسابات اللي كيشرح باللي واخا كان حجم ديال الدعم كبير في السكن الاقتصادي، بزاف منه شجع البني ديال البراطم ديال 25 مليون عوض ديال 14، واخا البراطم ديال 14 هما اللي فيهم احتياجات بزاف وهما اللي كيقيسوا الطبقه اللي اصلا مديورين لها هاد السياسات، يعني الناس اللي ما عندهمش باش يشريو فين يسكنوا. هذا الفائض خلق واحد المشكل. السكن الاقتصادي ديال 25 مليون ولا هو السكن ديال الطبقه المتوسطه واخا ما كانش مصوبه ليه، حيتاش ما كانش واحد العرض مناسب ما بين
الناس اللي كيديروا الاقتصادي والاوستوندينغ. داكشي علاش الناس اللي ما كيقدروش يشريو الاوستوندينغ ولكن اللي عندهم واحد شويه ديال المدخول ضطروا انهم يشريو البراطم ديال 25 مليون. في نفس الوقت السكن ديال 25 مليون كيخلق واحد الهامش ديال الربح كبر من البراطم ديال 14 مليون. داكشي اللي خلاه يتبنى اكثر. وحيتاش ما كانوا حتى شي ادوات التأطير شحال من برطمه من كل نوع خاص يتصاوبوا، كان مشكل كبير في العرض والطلب. داكشي علاش كان فائض في البراطم ديال 25 مليون ونقص كبير في ديال 14 مليون. ومن غير النوع ديال البراطم حتى البلاصه فين تصاوبوا كان فيها خلل، وبطبيعه الحال كان انتاج كبير في المدن الكبار ونقص في المدن الصغار. وهذا الفائض ديال الانتاج راه عنده ثمن وكيخلق مشكل كبير. مثلا غير في كازا كانت الدوله دايره اوبجيكتيف ديال 22,680 شقه، تصاوبوا فيها 80,751، يعني 58,063 اللي زايدين غير في كازا. وغير بهاد الديور اللي زايدين كيتقدر الثمن ديال الفلوس اللي ضيعه فيهم الدوله لتقريبا 4.8 المليار ديال الدرهم، حيت عفات من الضرائب فوق من الاوبجيكتيف اللي كانت دايره. وتخيلوا معايا في المغرب كامل. وفوق من هادشي كامل حيت السكن الاقتصادي دار باش يصحح مشكل السكن، يعني العجز في السكن، ويقضي على السكن غير اللائق، ماشي باش يحبسوا ما يعاودش يظهر. بزاف ديال المجهودات داروا في الانتاج، يعني البني، ولكن ما داروش بزاف ديال المجهودات في التاكد باللي هذا الانتاج كيوصل للناس اللي خصو يوصل ليها. مثلا السيركولار ديال وزاره السكن ديال 8 جوان 2009 كتحدد باللي 4 ديال الفئات كيقدروا يستافدوا من السكن ديال 14 مليون. السكان ديال الكريانات اللي خصهم فين يعاودوا يسكنوا، البوليس وكاع صحاب لي زونيفورم اللي الرتبه ديالهم هابطه، والموظفين في الخاص والعام، الصنايعيه، والموظفين اللي ماشي من الرتبه الثالثه. ولكن واخا على الورق هذا السكن مبني بالدرجه الاولى باش يسكن الناس ديال الكريان والناس اللي ساكنين في بنايات ايله للسقوط، في 2016 مثلا على 21,006 ديال الديور غير 6,020 اللي استفدوا منها هذه الفئه، يعني تقريبا 27%. اما في السكن ديال 25 مليون راه يلاه واصل 3.8%. دابا مشكل كبير تخلق حيت الادوات كامله اللي دارتها الدوله واللي تسموا السكن الاقتصادي كيتشابهوا بزاف، لا من ناحيه البني لا من ناحيه المساحات او لا حتى من الطريقه باش كيتمولوا والاعفاءات الضريبيه اللي كتمنح الناس اللي كيبنيوها ويبيعوها. وهذا هو اكبر ضعف ديال هذه السياسه بالنسبه ليا، حيتاش كلهم بحال وكانوا ناقصين ادوات للتاطير. بطبيعه الحال الشركات تبعوا هامش الربح والطلب، وهكا المخطط ما صدقش. باش ما نتسماش غير كنكريتيكي بلا ما نعطي حلول اولا بديل، الفيديو الجايه اللي غادي ندوي لكم فيها على كيفاش بلدان اخرى كتحل هذا المشكل ديال السكن، وكيفاش نقدروا نفكروا سكن اقتصادي ديالنا بطريقه مختلفه. الا عندكم اراء على هذا الموضوع اولا نسيت ما قلت شي حاجه، خليو لي تعليق وما تنساوش تابوناو باش ما تسقلوش الجديد. يلا تهلاو.